نص جثة البنت محطوطة جوه شوال، والشوال مرمي في أرض زراعية مكشوفة. الشرطة بدأت تدور على الجزء التاني من الجثة، لكن بدل ما تلاقيه وقعت في لغز أكبر. لقوا جثة تانية كاملة وعلى بعد أمتار من جثة البنت. طيب، هل الجثة الكاملة دي ليها علاقة بالبنت، ولا وجودها في نفس المكان كان مجرد صدفة؟ أحداث القصة دي غريبة جدا، وكل ما تقول خلاص قربنا من اللي قتل البنت تلاقي أحداث القصة بتحدفك في حتة تانية خالص. يلا بينا نعرف أصل الحكاية. جاهز؟ في سنة 1996 في قرية ريفية صغيرة اسمها الكنيسة بمحافظة الجيزة، بدأ اليوم عادي جدا لحد ما أهل القرية بلغوا عن مشهد مرعب شافوه في أطراف الأرض الزراعية. نص جثة البنت محطوطة في شوال ومرمية وسط الأرض الزراعية. رجال الشرطة وصلوا فورا، ومع أول معاينة كانت أول صدمة. الجثة دي كانت الجزء العلوي بس لبنت في العشرينات، عليها آثار حروق، والجلد بدأ يتحلل، والجثة بدأت تتعفن، وفي إيديها ساعة يد، ووشها وملامحها مش باينين. وهنا كان في سؤال بيطرح نفسه: هل القاتل كان بيحاول يخفي هوية البنت، ولا كان بيعذبها بهدف الانتقام؟